أصبح العالم كقرية صغيرة بفضل الانترنت. كاملين فايت كتبنا هذه العبارة في شي انشاء في الابتدائي. وبانترنت تقدر دير اي حاجة، تقدر تهضر مع الناس من جميع انحاء العالم، تقدر تشري من انترنت ولا تبدا شي business ديالك، كيف ما تقدر تقرا بسهولة والمعلومات موجودين في الاختصاصات اللي بغيتي. هنا فين بانوا les tutoriels اللي تيوريك خطوة بخطوة كيفاش دير اي حاجة، مثلا كيفاش تصايب اتاي بالنعناع، كيفاش تصايب CV professionnel، ولا كيفاش تعلم فوتوشوب. كيف ما كاينين les tutoriels اللي جامعين الملايين ديال ال views واستافدوا منهم بزاف ديال الناس، كاينين وحدين اللي ما عندهم حتى شي معنى، بحال ال site ديال wikiHow اللي تشهر ب les articles ديالهم العابطه. اليوم غادي نهضروا على واحد la chaîne ديال les tutoriels. يقدر يبان لكم ال sujet عابط، ولكن كملوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا القصة ديال وحده من اغرب les chaînes اللي كاينين في يوتيوب اللي سميتها Alan Tutorial. في 17 جوان 2011 غادي تكريا واحد la chaîne يوتيوب متخصصة في les tutoriels واللي سميتها Alan Tutorial. وفي نفس النهار غادي تحط اول فيديو اللي غادي تورينا شنو هو ال concept ديال هاد la chaîne. اول فيديو سميتها How to leak on a piece of paper. So today I'm going to show you how to leak on a piece of paper. The things you're going to need are, you're going to need a pad of paper, white paper. You need a fork. You want to have a small hole, because if it's too big it won't leak, it'll fall, it'll pour. Thank you. Alan Tutorial واحد la chaîne مولاها اللي غالبا سميتو الان، وكيدير les tutoriels ديال شي حوايج اللي بدون فائدة وعابطين اللي في اغلب الاحيان ما كيصدقوش. Hey guys, I'm really glad you came all the way to my YouTube page. Today I'm going to do a new tutorial on yeah, I'm going to do a brand new tutorial. It's probably one of the, it's probably going to be a tutorial about how you want, no, غير هو الفرق بين هاد la chaîne و wikiHow وهاد ال tuto تتحس بهم الهدف ديالهم ماشي هو الضحك. علاش les tutoriels ديال هاد la chaîne مرونين وما عندهم حتى شي فائدة؟ حيتاش اللي كيدير الفيديوهات هو انسان مضطرب عقليا، ما عارفين شنو عنده بالضبط، ولكن من الفيديوهات تلاحظوا انه راجل كبير وكيتصرف بحال شي دري صغير. وحتى les tutoriels ديالو ما عندهم حتى معنى، بحال ديال كيفاش تفرج فيديو يوتيوب، فين كتدخل اليوتيوب تختار الفيديو اللي بغيتي، كتاخذ ال lien ديالها، كتمشي لواحد ال site ديال ال téléchargement ديال les vidéos يوتيوب، كتدخل ال lien ديالك وتبرك على watch on YouTube باش ترجع للفيديو اللي كنتي فيها في الاول. Yes، ما عندها حتى معنى. ولكن من هاد الفيديو هادي غادي تبان لينا واحد القصة، فيديو ديال كيفاش ترد واحد disque dur ديال 2 تيرابايت fluorescent. Disque dur ماشي ديالو ولكن ديال خوه. اهم معلومة غادي نعرفو في هاد الفيديو هي الان عنده خوه، ولكن ما عندنا حتى شي خبار على والديه في حتى شي فيديو. الشخصية ديال الاخ ديال الان مهمة بزاف في ال personnage ديال الان، ولكن عمرنا غادي نشوفوها. في واحد الفيديو الان كيخلط ما بين الماء وبين واحد ال liquide اللي ثقيل داير فحال شي جال. You aim the water until it's right down, and you do until the whole cup's filled. واللي كطرى ليه بزاف ديال المرات في الفيديوهات، واللي شي حاجة خطيرة بالنسبة للصحة ديال الان، خصوصا الا كان كيشرب هادشي على اساس الماء. كيف ما قلت لكم الان تيتصرف بحال شي دري صغير، كيلعب بحال شي دري صغير. Spin the light in the salad. Whoa. Oh yeah. Whoa. Oh no. كيخاف بحال شي دري صغير. If it's still spooking you out, you drop to the floor. I drop to the floor. Now I'm on the ground, and use your hand to push yourself deep, to get yourself deep under a bed. Once you're under the bed, you can just use boxes or hide yourself. Use to protect your body. وكيكذب بحال شي دري صغير، بحال في الفيديو اللي العنوان ديالو باللي راه الميكروفون خاسر، ولكن كنقدروا نسمعوا كلشي. الان تيدير فيديو بلا ما يهضر، يمكن حيتاش الناس اللي مقابلينه ما باغينوش يبقى يدير فيديوهات. هذاك السيد ولا السيدة اللي مقابلينه، ايوا راه ما مقابلينوش مزيان، حيتاش عنده accès بزاف ديال les outils de bricolage اللي خطيرة على شي واحد بحال الان، perceuse، منشار، مواس، بزاف د الحوايج اللي خطيرين اللي يقدروا يأذيوه، لدرجة فايت تأذى في واحد الفيديو واخا هكا كملوا. And now it's I think the power's on, it's ready to get turned on. الفيديو اللي خلاته يتشهر بزاف هي الفيديو ديال كيفاش ضرب كانيطه ديال دكتور بيبر بالخشب اللي تبارطاجات وكانوا كيسحاب ليهم فيديو كترول وضحك وتفاعلوا معاها بزاف. من مور بزاف ديال الفيديوهات غادي يدخل واحد العنصر جديد اللي غادي يبدل لينا ال perspective على هاد la chaîne، واللي هي واحد الكرسي زرق. الفيديو هي كيفاش تهز كرسي زرق من الارض. في الفيديو تنشوفوا الان تيحط واحد الكرسي زرق في الارض. في الفيديو كامل الان تيحاول يهز الكرسي ولكن ما كيقدرش، لدرجة غادي يبدا يبكي. Hey guys, thanks for coming to my Bluetooth page. Today I'm gonna do a new tutorial how to pick up a chair if it falls down. So if you have a blue chair that fell down and if you have a blue chair that fell down, first thing you got to do is you get down to the level of the chair and you touch it. And then it's simple. First thing you need is just to lift. If the chair and subscribe to my YouTube page. Bye guys. Bon، يقدر يضحككم هذا الفيديو ويجيكم غريب، ولكن هنا تقدروا تقولوها كيف ما بغيتو، حيت كاينين بزاف ديال les théories في انترنت، وقولوا لي شنو بان لكم في les commentaires. ال théorie اللي وارده هي ان الان تيعاود شي حاجة اللي طرات ليه وتروماتيزاتو فاش كان صغير، واللي مازال لحد الان مازال ما قدرش يفوتها. فحال مثلا الا بدلنا الكرسي بانسان كان عزيز عليه والان ما قدرش ينوضو، حيتاش زدت فيه واقيلا راي كرسي هذاك فاش يسالي الفيديو غادي يرجعو كي كان. لا، في الفيديوهات اللي موراها الان غادي يكمل les tutoriels ديالو والكرسي غادي يبقى ديما طايح في الارض. حتى لدابا كنشوفوا حوايج غريبة، ما حتى شي حاجة ما فشكل بزاف. في هذا الفيديو فين كيصايب طيارة بالاوراق، في الاخر غادي يطرا هادشي. Who's there? It's okay. What? It's okay. Once you have the line, you try to rip the paper, you hold it down. Stop! No, stop. Anyways, once you have it done, you just hold on, I'm doing a tutorial, I'm almost done with the tutorial, let me just finish. Stop it! Stop! Stop! Yes، هادشي غريب، واللي كيزيد على هادشي هو انه حتى شي واحد ما كيدق عليه في الباب، هو اللي كيدق في الطبلة وكيجاوب راسو. واش وصلت به الوحدة لهاد الدرجة انه ولا تيتخيل ناس اخرين باش يحس براسو ماشي بوحدو؟ ولا فيديو اخر ديال كيفاش تخرج من بيت مظلم، فين غادي يكون في البيت اللي موالف ديما تيكون فيه، وغادي يقدر هاد المرة يخرج من الشرجم، وفاش غادي يطل من البالكون غادي يشوف هاد الشخص. Ow. Once you get out, you just keep going. And you go all the way to the edge until you can't go anymore. Uh-oh. Okay. Thank you. Don't forget to subscribe to it. هاد السيدة غادا تدخل للدار وهازة معاها فاليز، إذن كتسكن هنا ولا غادا تولي تسكن هنا؟ ممكن تكون صاحبة خو آلان ولا شي واحد اللي غادي يقابلو، شي طبيب ولا شي حاجة. باش تأكدنا من المرض ديالو هي هاد الفيديو ديال كيفاش تشرب الدواء. وفي فيديو آخر كنشوفوه كيهرس السقف ديال الدار. آلان إنسان مريض ومقابلو خوه وصاحبته اللي واقيلا كيبنيو دارهم شوية بشوية، اللي تيفسر لينا وجود ديال بزاف ديال les outils de bricolage. ومع الاسف هاد الفيديو هذه هي اخر فيديو غادي يلوحها آلان، ماشي اخر فيديو في la chaîne، وانما اخر وحده في الدار. Hey YouTube. Hey YouTube, thanks for coming back to my YouTube page. Today I'll do a new tutorial what to do if you get locked out of your room. So, somebody got locked out of my room. Somebody packed up all my stuff. Number six thing you got to do if you're still stuck outside is I just wait. Or just wait for someone to get you. Oh, okay. مور هاد الفعل ديال آلان خوها غادي يخرجو ويسد عليه في الزنقة. الفيديو اللي موراها آلان في الخلا حفيان كيدور وكيقلب على كيفاش يقدر يلقى الماء باش يشرب، واخا بوحدو في الزنقة وموضر ما عارفش فين غادي، مازال كيدير les tutoriels ديالو. So you need to make more water. You take off your shoes and your shoelace and then dangle the water. You Okay. You dangle the water. Oh, got it. Perfect. You scoop up the juice. It's super wet. You scoop it up. Whoa. You scoop it up. Okay, and then you start bringing it out. Perfect. هنا فين غادي يغبر من نوفمبر حتى لجونفي. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الان في واحد الحالة يرثى لها، الحالة ديالو متدهوره بزاف. Rip it. Oh, good. Okay, these are good. These are good. You crush them up. موراها غادي يعاود يغبر مده ديال 9 شهور، غادي يرجع بهذا الفيديو وفيديوهات اللي موراها نفس الحاجة. انا في حاله كارثية، مسخ كيجري في الغابة بوحدو ما عارفش فين غادي، والفيديو اللي موراها نفس الحاجة. المهم هو ان الان مازال عايش واخا البرد وقلة الماكلة والماء. 23 نوفمبر 2013 غادي تلاح واحد الفيديو العنوان ديالها desk tutorial اللي غادي تبدل الحياة ديال الان اكثر ما هي مقلوبة اصلا. غادي نشوفوا الان في اكفس حاله اللي عمرو كان فيها وسط واحد الكاميو اللي apparemment كيتحرك. Hey YouTube. Okay, it's well, okay. It's tutorial time. شي واحد خطفو، واش شي عصابة ديال التجارة بالاعضاء، ولا غادي يديوه لشي سبيطار يداوي، واش خوه لقاه. بزاف ديال الاسئلة غادي نجاوبوا عليهم في الفيديو اللي غادي تلاح مور هذا simple tape tutorial. الان باقي حي ونقي، لابس بلوزة بيضاء في واحد البيت صغير اللي فيه طبله حمراء محطوطين فوق منها شي لعيبات. كاين باب اللي الان جرب يحلو ولكن مسدود. واخا البلاصة تتبان امنه، عارفين باللي الان ما باغيش يبقى هنايا، حيت شحال من مرة كان كيحاول يحل الباب بالجهد والو ما كيتحلش. هنا فين الان غادي يبدا يقرا لينا الاخبار من ال journal. So news flash, I'm never going to do tutorial again, and now on YouTube I'll probably do a news YouTube channel. So today's top story is looks like Senate. واخا ما باغيش يدير هادشي بحال الا تيديرو بزز، ولكن هو باغي يدير les tutorials. Today is bad news. Oh no, we got some bad news. Looks like a story just tapped into the wire. Turns out Obama is recommending new limits. Top story today, new limits from Obama. That's pretty bad news. Bum me out. لاحظنا باللي الطبلة تبدلات من الاحمر للازرق، صبغها يمكن حيت تتفكروا في شي حاجة في الصغر. الفيديوهات اللي موراها تلاحظوا البيت اللي كان فيه تتحول من بيت نقي لبيت مرون وبزاف. الان مور ما كان كيقرا ال journal ولا كيتخلص وشد اول salaire ديالو $1. الان غادي يذوق الفلوس وغادي يولي يدير الفيديوهات ديالو باش يشد الفلوس، ولكن الفلوس اللي جمعهم ما غاديش يشري بهم والو حيت هو محبوس. وغادي يصايب واحد الصديق خيالي وغادي يبقى يهضر معاه. Hi. Well, what's your name? My name, me? Yeah, you. My name is Alan Tutorial. What's your name? My name is Alan Tutorial. You too? Yeah. Well, do you like do? What do you like to do? I do. Do you like the news? No. I do tutorials. I do tutorials. My, do you do? Do you like YouTube? Yes. Oh, bye. Okay, bye. هادوك الناس اللي شادين الان ما حبسوش غير في الفلوس، ولكن غادي يبداو يعطيوه شي لعيبات خطيرين بحال هاد الفيديو اللي غادي نشوفوه كيشرب من 4 ديال الكيسان، واحد فيه الماء، واحد الكولا، واحد القهوة، وواحد فيه صباغه حمراء، اللي غادي يجرب يشربهم ب4. 4 cup is going to be a red, just a red cup. Okay, bye guys. So that's a cup. في هذا الفيديو الان غادي يكتشف انهم كيصوروه من واحد ال GoPro اللي كانت في الراس ديالو، تتصورو وهو تيصور les tutorials ديالو. الحاجة اللي الان ما فهم فيها والو وما عجباتوش كاع. And that's HD video. It's a tutorial video. موراها كنشوفو باللي الان وصلات واحد الكرتونه عامرة بالمطارق ديال الخشب. اللي غادي يبدا يضرب بهم، وتنشوفوا الحالة اللي فيها البيت، واحد الحالة يرثى لها. انسان عادي ما يمكنش يبقى في هذه الحالة كلها والروينه. هنا الان غادي يغبر على يوتيوب. من مور 7 شهور غادي نشوفوا اخر 4 الفيديوهات ديالو، وحدين من اغرب les vidéos اللي كاينين في انترنت. غادي ندوزهم لكم بربعه، تشوفوهم دقه واحدة ونكملوا موراها. Tutorial. Tutorial. My name is Alan Tutorial. Tutorial. Hello. Tutorial. Hey, tutorial heads. Thanks to our tutorial page. Tutorial. 7 شهور ما خرج الان من البيت اللي كان فيه. وفي اخر فيديو اخيرا قدر يخرج، خرج حفيان، وهذه كانت اخر معلومة عندنا على الان. واش باقي عايش ولا لا؟ واش عائلته لقاوه؟ واش خطفوه ناس اخرين؟ ما عرفناش شنو طرا لالان. علاش؟ حيتاش الان ما كاينش اصلا. الفيديو اللي كان كيتفرج فيها هنايا الان واحد الفيديو ديال الان ريزنيك، واحد الممثل ومخرج امريكاني واللي معروف في انترنت ب des projets في هذا ال style. My purpose is to replace Alan Resnick at the time of his death. Thank you. Well, that's true, Teddy, but you're also here to help me explain my four step program to live forever as you are now through 3D scanning and other digital archiving techniques. واحد السيد créatif بزاف واللي مازال غنهضر على des projets اخرين ديالو في la chaîne ديالي. الان Tutorial واحد ال projet اللي ما كانش عباطي كاع، كان باغي يوصل فيه بزاف د les messages. اهم وحده هي la création de contenu في انترنت. Les vidéos الاولين كانوا غير des parodies ديال les tutoriels في انترنت، وال personnage ديال الان développa مع الوقت، وكيفاش des créateurs de contenu اللي مرات تيتعاملوا معاهم الناس في انترنت، كيشوفوهم غير كشخصية ديال الضحك ولا ال memes، ماشي كانسان مريض وخاصنا نتعاملوا معاه بالطريقة الصحيحه. حتى في الوقيته فين الان كانوا شادينو ولا كيدير ال contenu اللي ما كيعجبوش ولا كيقرا ال journal، ولكن بقى تيديرو حيتاش كان كيدخل ليه الفلوس، الفلوس اللي كيجمعهم بحال شي طفل غير باش يلعب بهم، حيت الان ما كيفهمش الدولار بحالنا. عارف باللي الدولار واحد الكلمة اللي كلشي كيبغي يسمعها، بصح هو شافها ورقة كيلعب بها وكيهضر معاها. هنا كنشوفوا la créativité كيفاش كتنعدم الا les créateurs تبعوا الفلوس. تماك فين خرج الان وتحرر وخرج للطبيعة ديالو وداكشي اللي بدا به واللي كيبغيه. شكرا حيتاش كملتوا الفيديو حتى لهنايا، نشوفكم في فيديو اخرى.